بعد مالي خلق يا ناس، احس بروحي مهمومة. انا الما رحمت الدنيا وانا الياهو اللي يجي لومه. انا الضاقت علي دنياي مثل الضاقت هدومه، وصبرت وقلت كل شي هون، فترة ولازم تعدي، ولم بروحي لمة ماي والقى الماي متبدي. بسوق الحظ لقيت حظوظ بس فلوس ما عندي، انا مدمن دمع وهموم، اضحك بيش واتقوى. بشر مو دلة مال شيوخ من كل ناحية مشوه، يقتلني اللي يقل شبيك خاب الدنيا ما تسوى. ابوي يقل بردة حيل ناقع ليش يا وليدي، قلت له من الصدق والناس يا ابويا غسلت ايدي.